واحكي لي وش سوى زمان، وش حيلتي لا صرت لي في الدنيا هذه حاجتي، مع اني ما كنت اعتقد ذا الحب يلقى بي مكان، هزمتني. والله الوضع مزري، ما في الله صامدون، ما في الله. احنا صامدون اثنين، والرحلة مع انها ما هي بذاك المشوار يعني، بس يمكن 5 ساعات من مدينتنا، بس الوضع لت يعني شنو لت؟ يعني نار شرر لهب. ما احنا رايحين نطلع لها. طبعا انا جوعان يا عيال، فجينا دخلنا هذا المكان عشان نقضي لنا نشاط خفيفة ونروح وندق بالعيشة. ناخذ هذا، ناخذ هذا، ولا تدري خلنا ناخذ هذولي. اخذ لي هذه احسن، فيها كيس، فيها اناناس وفراولة وبطيخ او جح او وريفر. يلا أقول لك ارحب تراحيب السعادة على أحلى مناظر يا أحلى جمهور، ونقول لكم اليوم وجهتنا ديفرنت، معروف كله غير، بس غير شنو؟ غير مكان أفضل وأحلى. زي ما تشوفون عندكم في الفيديو المكان جدا رائع صراحة. أنا يعني I got shocked بهالمكان هذا. المكان جميل جميل جميل. طبعا احنا نمشي في الطريق شفنا هذا المكان، وقفنا نصور. انا اول، وخلنا احرص على هذه النقطة، انا اول كنت احب المدن صراحة، كنت احب المدن. الطبيعة اقول اوكي يعني طبيعة وش فيها يعني، بس بعدين لما قمت اطلع واجد في الطبيعة حبيت الطبيعة اكثر شيء، لان الطبيعة صراحة المناظر اللي فيها، اللي تشوف الحياة، تحس انك توك مولود من جديد. وش اقول لكم وش اخلي لكم، اتوقع انتم تشوفون عندكم في الفيديو ويكفي اللي تشوفونه، لان مناظر صراحة ما تنوصف. والحين وصلنا على الشلال، ونقول لكم استمتعوا باحلى الشلالات في ولاية واشنطن. الوضع والله شرار. يلا ذا الحين نزول الين الشلال من تحت، وخلنا نشوف المنظر من تحت كيف راح يكون. اخيرا وصلنا الين تحت الريفر، تحت الشلال. طبعا هنا المنظر من تحت الشلال مثل ما تشوفون انتم، الجو والوضع كله خطير. فوالله الموقع والشلال هذا ما عليه كلام، شلال كله فظيع. وانا ان شاء الله وانا هنا اتكلم لكم ان شاء الله بحاول اني اغطي as much as I can من الشلالات الموجودة في الولايتين أوريغون وواشنطن. أنا الحين حاليا في ولاية واشنطن. هذا الشلال يمكن رقم 4 أو 5 اللي أصوره، والله ما أذكر بالضبط، بس المناظر جدا خيالية
والماي صافي. شوفوا صفوية الماي اللي تنزل من الشلال. ويلي ويلي، حب تراحي بالمناظر الحلوة. هنا ونقول لكم خلاص I'm done. اليوم كان جدا جميل. شوفوا بسنو حوالينا، مساحة شلال، قبل شوي ريفر كبير وعلى ارتفاع جدا عالي. وش نبغى احسن من كذا؟ يقول لك الطبيعة ذا بيست. زي ما قلت لكم من ساعة اني انا الحين صرت ادكتد، مدمن طبيعة. لا تقول لي اوه ليش ما تصور مثلا مدن؟ راح اصور لكم مدن، بس راح اصور لكم الطبيعة اكثر. اي شيء يكون طبيعة، سواء غابات، شلالات، ثلوج، اشبال، اللي تبغون طبيعة راح تحصلونها في الشانل حقتي. بس سيتيز بتشوفوا، بس يعني بقول لي اوه انت في امريكا روح نيويورك، راح اروح لكم من نيويورك ان شاء الله واصوركم فيها. انا كان حلمي اني اروح نيويورك وبصوركم فيها، بس كذا خلني جالس كذا ولا اروح. فاتمنى ان الفيديو عجبكم، واذا عجبكم وش تسوون له؟ افجر لايكات وانشرها مع كل اصدقائك. واذا هم بعد عجبكم انكم تتابعوني سووا لي سبسكرايب. alright، ونشوفكم في فيديو احلى من هذا، ويلا سلام.